السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. كما كتشوفوا معايا جبت لك اختي فرصة عمل غير من دارك وبتليفونك، تكون عندك la connexion وغادي تخدمي عا من الدار وغادي تحققي الحلم ديالك وغتعاوني راسك وتعاوني وليداتك. واحد الحلم اللي كيبان لك مستحيل ديريه مع فانسي وفورماسي غادي تحققي الحلم ديالك وغادي تدخلي الارباح غير من الدار اللي كانت كتبان لي انا مستحيل نخدم من داري وفقط بتليفوني ويكون عندي la connexion. حققت الحلم ديالي ودخلت واحد الخلصة شهرية اللي كتزاد كل شهر، كتزاد كل ما تعلمتي كل ما خدمتي وعطيتي الحق الخدمة كل ما كيدخلوك الارباح اكثر واكثر. انا كنطمح ان شاء الله يا سيدي ربي نزيد نخدم على راسي ونزيد نحقق الارباح ديالي. ان الناس وصلت واحد المبلغ خيالي، المراة وصلت لواحد المبلغ خيالي اللي هو غير من الدار. دخلي عندي الواتساب وغادي ان شاء الله نساعدك وغادي تخدمي معنا وغادي تعجبك الخدمة. ان الخدمة ساهله وكنتعاونوا في ال groupe وكنطلعوا كاملين.